صباح النور عليكم، صحة رمضانكم. اليوم جيتكم بوصفة سهلة بالبزاف كمقبلة. هنا عندنا madeleine مالح بالخضر. كنت خممت في الدراري تاني، شفتهم بزاف ما ياكلوش الخضر، لهذا قلت علاش ما نديرش هاد الوصفة وتكون وصفة يعني فيها فائدة واقتصادية وناجحة. صباح النور، صحة رمضانكم. اليوم جيتكم بوصفة سهلة بالبزاف، راح نديرو مع بعض les madeleines بالخضر وكريمة الجبن. نروحو مع بعض لنتعرف على المقادير. هنا عندنا كما راكم تشوفوا زرودية مرحية، عندنا حبة طماطم مقطعة، عندنا بصل يعني بصلة مقطعة، عندنا هنايا توم مرحي، هنا عندنا مغرف كبيرة طماطم مصبرة، عندنا هنايا 3 بيض، عندنا زيت نص كاس زيت، عندنا هنايا 2 مغارف كبار فرينة ولا نص كاس زيت بنفس العبر اللي عبرنا به الزيت. هنا عندنا فرماج، عندنا وحدة خميرة الحلويات، وعندنا فلفل، عندنا ملح، وإلا كان عندكم كمون نزيدو معاهم كمون. نروحو مع بعض للكيفية. في الأول نديرو 3 حبات بيض، نزيدو الخضر كيما راكم تشوفوا. هنا زدنا الخضر، نزيدو النص كاس اللي قلت لكم عليه، نزيدو طماطم مغرف كبيرة طماطم مصبرة، نزيدو الملح. هنا ما نكثروش parce que باين نديرو فرماج. نزيدو فلفل الكحل، voilà، نزيدو morceau هذا تاع الفرماج اي نوعية، هنا نزيدوه مع المكونات تاعنا. نخلطوا هاد المكونات مع بعض كامل. هنا نسيو باش نقطعوا هذاك الفرماج. نخلطهم كيما راكم تشوفوا. هنا راني نخلط فيه bien، ندخلو كامل هذيك الخضرة مع بعض، مع الفرماج مع الطوماطيس كامل كامل. فرماج شيدر، ما ننساوش 2 مغارف تاع الفرينة، ونزيدو معاهم ال sachet تاع خميره الحلويات. انا نبداو نخلطو غير بشوية. هنا نجيبو هذا ال moule كيما راكم تشوفوا، نعمرو هكا. وهذا هو الشكل النهائي تاع les madeleines تاعنا مالحين. نتمنى يعجبكم.